قديش بدك اجار البيت؟ اجار البيت 90 دولار. معلم قد ايه بدك تعطيني معاش؟ بدي اعطيك 90 دولار. انا بطلت الحياة. الو شرطة، بدي بلغ عن حالي. ليش، شو الجريمة اللي عملتها حضرتك؟ والله عم بتنفس اكسجين ببلاش، يعني مو معقولة كل شيء بمصاري وتنفس اكسجين ببلاش. اربط حالك منيح، جايين ناخدك. حاضر، عم بستناك. راكب واحد على السعادة، راكب واحد على السعادة طالع. معلم واصل على السعادة، خدني معك راكب واحد. وقف، انت سوري؟ ايه سوري وافتخر. لا انت محظور من السعادة. معلم انت بس خدني معك، جربني، والله بعرف انبسط كثير. عسل يا مازوت، يلا دفي ولادك بالعسل، عسل يا مازوت. معلم من بعد امرك عبي لنا شوية مازوت. يلا هات بيدونك عبي لك. ما عندي. هات مصاري انا بدبر لك بيدون. كمان ما عندي. شو عندك لكن؟ عندي كرامة، بيمشي الحال؟ كرامة؟ روح اصرفها وتعال. روح صراف كرامة، صراف كرامة، صراف أخلاق. رح اصرف الكرامة وجاي. معلم وقف شوي، بدي صرف كرامة. ما باخذ كرامة تزوير. كرامتي أصلية full option. تعال مسح لي الجوخ لاشوف. ما بقدر. مسح لي الجوخ، صدقني بتموت من الجوع إذا ما مسحت. معلش اتركوا لي كرامتي خلص. تعرف يا عمود شو الفرق بينك وبين عواميد غير بلاد؟ ما بعرف شو الفرق. بهذيك البلاد شغلة العمود يوصل كهرباء، يضوي الشوارع والناس تتمشى وتنبسط. طيب اللي هون؟ اما هون شغلتك تفوت فينا ونحن لازم ننبسط. وانتم مبسوطين؟ فوق ما بتتصور مبسوطين. انت من كل عقلك مفكرة انه ما في زبالة هون لانه الشعب سمع نصيحتك؟ اكيد سمعوا نصيحتي. لا حبيبتي، ما في شيء ياكلوه ليكبوه.